السلام عليكم، نتمنى يوصلكم هذا الفيديو تشوفوه نتوما في احسن الاحوال. جيت غادي نكمل معكم واحد الفيديو كنت بديتو معكم شحال هادي على رخصة السياقة في اسبانيا وكيفاش تقدر تنجح في الرخصة واخا ما يكونش عندك اللغة. انني جيت ما قريتش في اللغة الاسبانية، بالحق تعلمتها غير هيدا مع الممارسة. هذيك الفيديو استفدوا منه بزاف د الناس، كاين الناس اللي صيفطوا لي قالوا لي بلي نجحوا في الامتحان. الحمد لله توفقوا، حيت الدعم النفسي هو اهم حاجة في اي اختبار. اي حاجة بغيتي توصل لها غادي توصل لها بالمجهود ديالك بالثقة في النفس. هادشي هو اللي بغيت نشارك معكم هذا الفيديو هذا باش تستافدوا. كاينين بزاف د الناس اللي عندهم الرخصة ديال السياقه ولا permis، بالحق ما كيسوقوشي. على داكشي انا قلت غادي نشارك معكم هاد التجربة ديالي. انا ملي شبرت permis دوزت واحد المدة طويلة وانا ما كنسوقش، حيت ما كانتش عندي السيارة. ولا تمشيتي شبرتي permis وما سوقتيشي وما بقيتيشي كتمارس ديك الحاجة اللي تعلمتيها كتنسى. واخا ما غادي تنساها شي كاملة، بالحق غادي يتربى فيك الخوف اكثر. الا جبرتي كاين اللي كيبغيو اصلا يربيو فيك الخوف. هادشي هو اللي وقع لي انا، حيت هذاك المدرب اللي كان كيعلمني مدرسه السياقه اصلا ما كانش خصو ينجح. هادشي هو اللي كنت عاودته انا في ديك القناة. بغيت نعاودو ضروري البنات اللي كاينين هنايا في اسبانيا، اللي في اوروبا، اللي كيعملوا الحجاب، اللي هما كيتعرضوا للعنصرية. داكشي هو كامل اللي وقع لي. كان دائما كيهرس فيا ديك الثقة في النفس ديالي، كيقول لي انت ما تقدرش تسوق، نتوما جيتو ما بلادكم ما عندكم شي، ما نعرف شني ما نعرف شني، ما كتسوقوش حتى بيسيكليطات. دائما كان كيحاول يهرسني. الحمد لله ربي وفقني وقدرت ننجح وندي permis. بالحق ملي ما كانتش عندي السيارة ديالي بديت ما بقيتش كنسوق. كنت واحد المدة في الاول كنت فيما كنخرجوا كنهز انا السيارة، واخا مرة في الشهر ولا مرة في السيمانة ولا مرة في 15 يوم. دائما كتبدا تعمل ديك fallos، ديك الاخطاء الاولانيين اللي غادي تنسى المراية، غادي تنسى تعمل ال signal، غادي ضروري، حيت ما كتكونش كتمارس ديك الحاجة غادي تبقى تنسى. بحال اي ماكينة غادي تجي توزا في واحد المدة طويلة، واكثريه انت في السيارة غتعامل مع الطريق، غتعامل مع الناس. غادي كاين اصلا الواحد كيكون عنده الخوف باش يخرج من carretera autovía ولا autopista، زعما الطريق السيار السريع. كاين الناس كيسوقوا غير في وسط المدينه، في وسط pueblo، في وسط موطع صغير، وما كيقدروش يخرجوا للطريق الكبيره، كيخافوا باش يزيدوا السرعة 100 100 100 80 90، يعني ما كيقدروش يدوبلوا الكاميونات، ما كيقدروش يدوبلوا الرمايك، خصهم يبقاو واقفين. كاين ناس عندهم الخوف من السوقان في الليل، كاين الناس اللي عندهم الخوف من الشتا، الا طاحت عليهم الشتا في الطريق كيفاش غادي يتعاملوا معاها. حنايا خصنا الا شبرنا، دائما كنت كنحاول نقول مع راسي انا الا الناس اخرين كيسوقوا انا بيدي غادي نقدر نسوق، طالما كاينين الناس كيعملوها انا بيدي غادي نقدر نعملها. كنشجع راسي بزاف ملي كنشوف شي مرا كبيرة هزه الطوموبيل ديالو ومشى، كنقول شوفي هي غادي تمشي تاخر غتعمل ديك الحاجة، انا علاش انا ما غادي نقدرش نعملها؟ هادشي هي اللي خصكم تفكروا فيه دائما، طالما واحد الانسان اخر قدر يعمل ديك الحاجة انا بيدي غادي نقدر نعملها. كلشي من النفس ديالنا. غنشوف ديك السيارة ولا الطوموبيل غادي نهزو غادي نمشي بها، اليوم غادي ندور بها غير واحد الدورة صغيره، غدا غادي نزيد نكبر الدوره، مور هيداك غادي نمشي لواحد الطريق عمري ما مشيت ليها، وغادي ندخل في واحد الزنقة عمري ما دخلت لها. دابا انا مور هاد المدة الطويلة اللي بقيت ما هزيتش الطوموبيل بحال اللي بديت من جديد، بحال اللي بديت نتعلم اي حاجة من جديد. بديت كنشوف برامج ديال السوقان من جديد، كنتفكر كيفاش نعمل stop من الاول. ما بغيتش ما عملتش انا فيديو طويل بزاف، تمنيت نهضر معكم على هادشي هذا كامل. اي حاجة تقدر تستافدوا منا نشاركها معكم، واخا انا يشوفها غير واحدة ولا جوج ما كيهمنيش. نتمنى هاد الهضرة هادي تفيد اي واحد واخا يجي غادي يعمل اي امتحان. انا عملت امتحان ديال الجنسية وما قريتش هنايا في المدرسة، ما كانش عندي الوقت باش نراجع، ما شريتش الكتاب ديال اللغة، ما قريتش DELE A2. الحمد لله قدرت ننجح فيه. اي حاجة كتبدا من حنايا من داخل، الا كنتي كتثق في راسك نتينا داخل اي حاجة غادي تقدر تعملها. هذا الفيديو عملت لكم باش نكمل فيديو ديال رخصه السياقه وكيفاش نجحت فيها. ودابا كنقول لكم. انا بقيت ما كنسوقش، ودابا الحمد لله قدرت نرجع، بديت كنقدر نمشي في الطريق السيار، الطريق الطويلة الكبيرة كنمشي ليلة فيها بوحديتي، نقدر نضوبل، نقدر نمشي في الليل الحمد لله، نقدر نمشي في الشتاء، نقدر نتعامل مع غير الانسان يعمل الحقوق ديال، يطبق القانون ويشوف الحاجات اللي غادي يتفادى المغامرة اللي هي حمقى ولا نعمل شي حاجة ماشي هي هذيك. نثبت ونركز مزيان، وإلا كنت ماشية بوليداتي نامن عليهم ونبقى نقول انا بغيت نمشي ان شاء الله سالمه ونجي سالمه، ولن يصيبنا الا ما كتبه الله لنا. طالما انا نحاول ما امكن ما نعملش الاخطاء. كاينين اخطاء كيجيو من ناس اخرين، الله يحفظنا والله يقلل العثرات. المهم انسان ما يأشي، ما يقولش انا ما نقدرش نعمل كل حاجة، نقدروا نعملوها طالما عندنا الايمان في الله والثقة في النفس ديالنا، وما نخليو حتى شي واحد يهرسنا. اي حاجة نقدروا نبداوها من البداية ديالها، واخا نكونوا كنا كنعملوها صافي تنساتنا اولا ما قدرناش نعملوها، نبداو بلاتي بشتيتو بشتيتو ونثقوا في راسنا ونخرجوا. بالنسبة لهاد السيارة غادي نهزها اليوم، غادي نهزها ربع ساعة، غدا واخا النهار الاولاني غادي نبدا انا من الاول غير كيفاش نتعلم نشعل الضيوان، نعمل ال signal، ندور الضمان، نعمل الدورة، نعمل الدورة بحال ال rond-point، مشيت هنايا غدا غادي نمشي لهنايا، نحاولوا شي واحد يمشي معانا يكون عنده الخطر باش يورينا ونسمعوا الهضرة، والواحد الا جا غادي يورينا واحد الحاجة نسمعوها ونحاولوا نطبقوها ونبدلوها، الا ما عجبتناش بهذيك الطريقة نعملوها بالطريقة ديالنا. انا دابا باقا يعني بحال اللي بديت من جديد، بالحق الحمد لله وصلت لهذا الشيء هذا في واحد المدة صغيرة، حيت كنت عندي واحد الهدف خاصني ضروري غادي نشبر طوموبيل هذا العام وغادي نرجع نسوقها، وغادي نرجع نسوقها مزيان حيت مضطرة، وملي غادي توصل لواحد الموقف مضطرة غادي تعملو خصك تعملو. نتمنى ان شاء الله تستافدوا من هذا الفيديو وتريحكم الهضرة ديالي وتعملوا بها، وهذه الهضرة كتخدم على بزاف ديال المواقف في الحياة. ان شاء الله الا بغيتو نزيد نهضركم على هاد المواضيع هذه خليوها لي في التعاليق، ونخليكم على خير والسلام عليكم.